اهلا بيكم فيديو جديد لكورس صناعة الافلام. النهارده هنعرف اساسيات التصوير، مهم جدا تعرفوها عشان نعرف ازاي نتحكم بالكاميرا سواء كاميرا التليفون او كاميرا احترافية. خليكم معانا. هنبدأ بالعدسات. في نوعين من العدسات اللي هما العدسات العادية والعدسات السينما. احنا هنتكلم هنا في العدسات العادية، والعدسات السينما يكون لها فيديو مخصوص. في العدسات في نوعين. في العدسات العادية بيكون فيها نوعين، حتى عدسات السينما اللي هما العدسات اللي بيكون عليها رقمين أو اللي هي لها بعدين، اللي بنسميها عدسات الزوم. بيكون مكتوب رقم واسع ورقم ضيق. الرقم الضيق هو ده أكتر رقم هي توصل له. لو نقول مثلا عدسة تبدأ من 24 ونهايتها 70. وفي عدسة بيبقى لها رقم واحد، واللي هي بنسميها عدسة برايم، زي العدسة 50 ملي 24 ملي 85 ملي، دي عدسة برايم. طيب احنا ازاي نختار أي عدسة من دول؟ يعني على حسب طبعا المكان. احنا هنجيب أي كادر من كادرات الوايد أو الضيقة. لو احنا عايزين مثلا كادر واسع جدا، ولكن احنا المفروض الكاميرا اللي احنا نحطها في مكان ضيق، ما نقدرش نرجع عشان نجيب مشهد أوسع. فاحنا هنا هنضطر احنا نجيب عدسة واسعة زي مثلا 18 أو 24 عشان نجيب الكادر ده ضيق واسع من غير ما نبعد احنا، لأن مفيش المكان أصلا نبعد فيه الكاميرا. مميزات البرايم اللي هي تبقى وزنها خفيف، لأن ما بيكونش فيها ازاز كتير زي عدسات الزوم. أو لو احنا عايزين نخلي مثلا الكاميرا تكون خفيفة هتتحط على طيارة، نستخدم هنا العدسات البرايم مش الزوم، إلا لو الطيارة تشيل أوزان تقيلة. وطبعا في حاجة مهمة في عدسات البرايم، بتكون حادة أكتر عن عدسات الزوم، لأن عدسات الزوم بيكون فيها طبقات أكتر في الإزاز، فمبتبقاش حادة في التفاصيل زي عدسة البرايم. طبعا من ميزات عدسات الزوم اللي هتجيب لكم المشهد من غير ما تتحركوا من مكانكم. لو انتوا عايزين تجيبوا المشهد دوت ضيق، مش عايزين تحركوا الكاميرا، ممكن يكون هنا الكاميرا عليها معدات تقيلة، أو احنا عشان نحرك الكاميرا من مكان للتاني هتاخد وقت كبير، فعدسة الزوم بتبقى بتسهل أوي التنقل، بعكس عدسة البرايم انكم تتحركوا بالكاميرا، وانتوا مش عارفين اما بيكون الكاميرا عليها معدات كتيرة او الموضوع بيبقى صعب احنا نحركها من مكان التاني، او بياخد وقت اكتر. وطبعا في حاجة مهمة في عدسات الزوم مش موجودة في البرايم، بيكون في مانع اهتزاز موجود جوه العدسة، بحيث يقلل الاهتزاز عما احنا نحرك الكاميرا، متكونش في هزة كبيرة في الفيديو. وساعات فيها موانع اهتزاز بتبقى موجودة في الكاميرا وفي العدسة. أما السنسور بيتحرك من مكانه، بيتحرك شوية بيتحرك شوية صغيرة من مكانه عشان يحاكي حركة الإيد، فالاتنين دول مع بعض بيخلي الكاميرا ثابتة بطريقة مش طبيعية. وديت في الكاميرات اللي بتصور صور فيديو بس الإفعال عالي منها. أما كاميرات السينما مفيهاش الكلام ده، لأن كاميرات السينما بتبقى تقيلة. أما بنعوز نخلي المشهد يكون ثابت مفيهوش اهتزازات، بنستخدم معدات تقيلة هيكون لها حلقة مخصوص، لأن معداتها كتير جدا عشان احنا نثبت بس المشهد يكون ثابت ما يكونش فيه اهتزازات. في مشكلة مهمة في العدسات الواسعة. أما بنخلي العدسة واسعة، لو خاصة لما بيكون في شخص قريب، بني آدم تحديدا أو منتج من قدام العدسة بيكون قريب جدا من العدسة، المشكلة فين هنا؟ اللي العدسة بتخليه متني شوية من الجناب، وده اللي بنسميه ديستورشن العدسة بيكون فيها انحناء في الأطراف. كل ما نجيب عدسة ضيقة الوش بنقدر نجيب الوش الطبيعي، بعكس العدسات الواسعة. ممكن يكون المخرج عايز قاصد يكون المشهد يكون يتجاب بالاسلوب ده او بالتصوير ده، الشخص يكون وشه كده قريب اوي من الكاميرا، يكون متني كده عشان عايز يوصل المنظور هو عايز شايفه. فبرضك هي في الاول والاخر اراء. وفي عدسات الفيديو العدسات او عدسات السينما هنعرف تفاصيل اكتر عن العدسات ديت. انا هنا بس عرفتكم الاساسيات. اكسبوجر تراينجل، والمعروف بمثلث التعريض. المثلث ده بيبتدي من الايزو، واللي هو حساسية الإضاءة السنسور. الكاميرا عم نخلي الايزو رقم عالي بيخش اضاءه اكتر للسنسور. طبعا الارقام هظهر لكم على الشاشه، وهيكون في قريب لو انتوا تليفونكم بيدعمش ان انتوا تصوروا فيديو مانيوال، هتلاقوا برامج كتير على المتجر تصوروا فيديو، وهتطلع لكم الاعداد دي كلها. انا دلوقتي بصور على ايزو 800، ودلوقتي الاضاءه طبيعيه، وهتلاقوا ولو احنا قربنا شويه على جنب المناخير هتلاقوا فيه شويه نويز، لان هنا النويز هنا بيبان اكتر في الاماكن المظلمه، اسمها نويز، وهي عباره عن نخفشه صغيره بتظهر في الفيديو كل ما الاضاءه تزيد عن حدها الطبيعي او نعلي الايزو. وطبعا احنا هنا بنعليها حسب المكان، يعني انا دلوقتي بصور في مكان بالليل هحتاج اعلي الايزو على قد ما اقدر، بس بحدود اللي انا ما اطلعش النويز الا لو انا اقدر اشيله بعدين في مرحله المونتاج. ولكن عم اعلي الايزو، هتلاقي على ايزو 16 هتلاقي الصورة نورت والخلفية نورت طبعا. وطبعا لو عليت اكتر من كده الصورة هتبقى لاسعة، وبنسميها اوفر اكسبوجر. وفي الغالب احنا بنظبط الصورة بتكون مظبوطة
في مرحلة المونتاج بنختار الصورة تكون منورة أو مظلمة، وطبعا ده بيرجع للمخرج. لو مفيش طبعا مخرج احنا بنقرر في مرحلة المونتاج. طيب أنا دلوقتي بصور فتحة عدسة 4. زي ما انتم شايفين هنا الضوء قليل لأن أنا فتحة العدسة هنا ضيقة. دلوقتي أنا بصور فتحة عدسة 1.8 وهنا بقى فيه ضوء أكتر داخل السنسور. أما لو نزلت فتحة العدسة فهعوز إضاءة أكتر عشان أنور الشخصية، لأن هيكون فيها تفاصيل أكتر، لأن احنا كل ما هنقل فتحة العدسة كل ما هيكون فيه تفاصيل أقل في الشخصية. وده ينقلنا للجزء التاني المهم في العدسات، وهي الحاجة المعروفة بعمق الميدان واللي هي اسمها الدبس اوف فيلد. احنا دلوقتي معانا 4 صور، كل صورة من دول هيبان فيها عمق الميدان. دلوقتي خلينا نتخيل كل واحد من الأرقام دول هو مكان ممثل هيبقى واقف في الهدف ده. دلوقتي فتحة عدسة 1.8 يعني خلينا نقول الرقم 2 دوت هو الشخص. هنا الشخص ده مش هيجي كله، هيجي يا إما العين أو المناخير، لأن هنا فتحة عدسة ضيقة جدا، حتى باين هنا في المتر اللي هي مركزة على رقم 1 بس. لو رحنا على فتحة عدسة 2.8 هنا مركزة على رقم 1 ولكن بقية الأرقام باينة شوية. وكذلك كل ما هننزل بالرقم التفاصيل اللي ورا هتبان أكتر، وهنا نقدر نبين الشخص أكتر بتفاصيل، أو يكون في حد وراه، أو عايزين نبين الخلفية. فمهم جدا تختاروا الفتحة العدسة المناسبة، لأن كل فتحة عدسة من دول بتغير في المشهد، وبتعوز طبعا إضاءة أكتر أو أقل على حسب أنت هتختار رقم واسع أو ضيق. طبعا العزل معروف باسم البوكيه، وفي ناس بتسميه الزغللة. العزل في الخلفية هنا بيختلف الشكل، يعني هنا أنا جايب هنا المتر هنا فيه أرقام، فهنا هتلاقي الأرقام بتبقى مش واضحة بالتدريج، بعكس لو فينا حاجة أشكال مدورة أو كوبايات، كل ما الديكورات يكون فيها تفاصيل أكتر هتلاقي العزل مختلف في كل لوكيشن تاني. كده احنا خلصنا فتحة العدسة. بعد كده بيجي شاتر سبيد، هي سرعة الغالق. أغلبية المشاهد احنا بنشوفها بتكون متصورة بال24 أو 60 فريم فيما فوق، وال25 وال24 دول هو عبارة عن صور بتتاخد في الثانية الواحدة. عم بنقول 25 صورة أو 120 أو 60 صورة، هي بتاخد 60 صورة في الثانية الواحدة، والصور هنا عم بتتعرض بسرعة بيطلع لنا هنا الفيديو. امتى هنا نستخدم 25 FPS؟ لو احنا المشهد عندنا مشهد بسيط، الشخصيتين هنا بيتكلموا عادي، مفيش أي أكشن، مشهد بسيط. المشهد طبيعي بنصوره بال24 عشان ال24 هي السرعة الطبيعية للعين. كل السرعات ينفع نعملها سلو موشن، ولكن على حسب طبيعة المشهد. لو المشهد عايزين نبين فيه لو في انفجار هيحصل نقدر نخليه ب60 فيما فوق عشان نبين تفاصيل اكتر في الانفجار دوت. بعكس ال24 فريم عم نعمل عليها سلو موشن، المشهد هيبقى بطيء بس هيكون ناعم، بعكس ال60 فيه تفاصيل. عشان نعمل هنا سلو موشن بنستخدم هنا برامج المونتاج، وساعات في كاميرات من جواها بنقدر ناخد المشهد مبطئ جاهز. وبما ان احنا بنتكلم عن المونتاج، انا مش شارك المونتاج من البدايه للنهايه، انا هعرفكم بس انا هعرف على شويه من مونتاج السينما والقصات اللي بنستخدمها وطريقه المونتاج في عالم السينما. اما مهم جدا تنزلوا تشوفوا القناه اللي هسيبه لكم، القناه اللي هتعلمكم من البدايه للنهايه بتفصيل الممل، هي قناه استاذ مصطفى مكرم. تقدروا تختاروا البرنامج اللي هيناسب جهازكم وتتعلموا من عنده المونتاج، لان هيعرفكم المونتاج بالتفصيل الممل. وانا مش هشرح كده في القناه، لان في كتير فيديوهات بتتكلم عن المونتاج. بس هنكمل الاف بي اس. الكلام دوت اللي جاي دوت للكاميرات بس، لان الاوبشن ده مش بيكونش متاح للتليفونات. دلوقتي في الكاميرات عم بنختار احنا عايزين نصور ب 25 اف بي اس، فبيكون اسمه فريم ريت. الفريم ريت هو العدد الاجمالي المعدل الاطارات اللي هيطلع من الكاميرا. اما الاف بي اس هو احنا عايزين كام ثانيه تطلع في التصوير دوت. لو احنا اخترنا على 1/50 يبقى هيدينا 25 بالظبط. طبعا دي قاعدة 180 درجة. لو انتوا عايزين تطلعوا 30 فريم هتخلي سرعة التصوير على 1/60، ولو انتوا عايزين على 50 FPS هتطلعوها هتخلوا الشاتر سبيد على 1/100. لو انتوا عايزين تصوروا 120 FPS هتخلوا سرعة التصوير من 1/240. ليكم لو عايزين تطلعوها وهتكسروا القواعد دي طبعا انتوا حرين، ولكن المهم تتابعوها لو انتوا عايزين تطلعوا الارقام بالظبط. لو انتوا عايزين تطلعوا 25 وال30. ونختم من ال FPS الفرق ما بين البال وال NTSC. الكاميرا عشان تجيبوا في الخيار 24 أو 25 لازم تختاروا انت هتصوروا على أي نظام في الكاميرا، بالبال أو بال NTSC. مهم جدا تختاروا هتصوروا بأي نظام من دول، إن بيأثر على التصوير. وكمان في فرق فريمات ما بين الاتنين. ال NTSC هو طلع التلفزيون أبيض وأسود، بيستخدم 60 هرتز، والهرتز هي وحدة قياس الطاقة. والبال هو اللي بيستخدم 50 هرتز، وهو أحدث لأنه تلفزيونات ملونة.
كده الصيغتين بيستخدموهم في التلفزيونات ونقدر نرفعهم عادي على الويب بياخد الصيغتين عادي. ولكن هنا لازم تكونوا عارفين إن اللي فيه مشكلة أحيانا بتطلع لنا لو احنا استخدمنا ال NTSC في الأماكن اللي مش مدعوم فيها زي الوطن العربي وغيره، وظاهر عندكم في الخريطة، لأن هي حاجة بنسميها في التصوير الريفليكر ده عبارة عن خطوط بتظهر في الفيديو في الظل اللي حوالين وشي. هتلاقوا زي في رعشة بتحصل في الفيديو دي عشان ده بستخدم هنا إضاءة المكان. لو هعمل إضاءة وهستخدم إضاءة صناعية هتلاقوها راحت، لأن هي مبتظهرش في الأماكن اللي بيكون فيها زي إضاءة البيوت، إضاءة قديمة. هنا الإضاءة دي بتظهر، ما بتظهرش في الإضاءة الاحترافية أو في إضاءة الشمس. وحتى لو انتم استخدمتوا ال NTSC في أماكن زي الوطن العربي برضه مش كل الأماكن بيظهر فيها الفليكر. ساعات في أماكن مبيظهرش فيها الفليكر وبنصور على 24 عادي، ولكن إن ظهر تقدر تنقله للبال أو تغير الفريمات من الكاميرا عشان المشكلة دي تروح، أو ما تستخدمش الإضاءة ديت لأن هتسبب مشكلة في التصوير. لأن اللي أنا عرضته في التصوير دوت هو فليكر بسيط خفيف، في فليكر بيبقى أشد من كده بيبان جدا في التصوير. انا دلوقتي ايه هو الوايت بالانس؟ الوايت بالانس هو المقياس اللي بنقيس بيه درجه الابيض في الفيديو، هو اللي بيخلينا نظبط الفيديو، سواء عايزين نخلي الفيديو دوت يميل للاصفر او الازرق، او ازاي نظبط الوايت بالانس عشان ما يكونش مايل للاصفر او مايل للازرق. وطبعا ده حسب اختياركم، بس احنا هنعرف ازاي نظبطه على درجه الابيض، وقلت لكم الحريه تعدلوها في المونتاج. في الكرتون اي لمبه سواء في لمبه استوديو او لمبه بيت بيكون مكتوب درجه حراره اللمبه ديت كام كلفن، وهنا بتتقاس بالكلفن. يعني دلوقتي مقاس الكلفن بيبتدي من 1000 لحد 10000. كل ما الرقم يعلى كل ما الإضاءة تكون مايلة للأزرقان. لكن في فرق بين الكلفن بتاع اللمبة والكلفن الموجود جوه الكاميرا، لأن هنا بنظبطهم بالعكس. بمعنى اللمبة دي مثلا 10000، عشان أظبطها ما ينفعش أخلي نفس الرقم دوت هو اللي على الكاميرا، لازم أعكس، عشان لو عملت نفس الرقم الإضاءة تبقى زرقاء جدا. عشان اظبط لو المكان، لو انا اضاءه اللوكيشن عليا ازرق، هخلي الكاميرا تميل للارقام الاقل عشان اظبط الوايت بالانس. المشكله كمان فيها اللي احنا نتحكم بالكلفن بايدينا. في مودات اللي بتكون نازله في اغلبيه الكاميرات، منهم مود ما بنجيش شميته خالص لمود سيء جدا، هو مود اوتو. الكاميرا هنا بتظبط درجه الحراره اوتو، وده سيء لان انا دلوقتي انا بتكلم عادي ممكن مره واحده الفيديو يقلب اصفر يقلب ازرق، بعيد تماما عن الاوتو. في اوضاع تانية بتكون قريبه من الابيض للازرق، اختاروا اي وضع من دول يناسبكم، وحتى لو مش اقرب حاجه انتوا عم نوصل لمرحله المونتاج هنعدلها بعدين. لو احنا عايزين نظبط البالانس بطريقه دقيقه جدا، كلنا هنعوز ورقه بيضاء، الكاميرا تاخد صوره الورقه البيضاء ديت، وبعد كده هنيجي من السيتنج ونخلي الورقه البيضاء، نقول للكاميرا حرق الاعدادات ونعرف الكاميرا اللي هو دوت اللون الابيض اللي موجود في اللوكيشن دوت. من هنا نكون احنا ظبطنا الوايت بالانس. طبعا الطريقه دي بتختلف من موديل الكاميرا للتانية. وعندها طريقه تانية اللي بنخلي شخص يمسك الورقه البيضاء، بس المره دي الكاميرا بتكون دايره، الكاميرا بتكون بتصور الفيديو، او يكون هو لابس ابيض. بناخد الفيديو ده في المونتاج ونحدد هنا اللي هو ده اللون الابيض، وبعد كده يظبط عندنا الوايت بالانس. ونقدر برضك نقرب على العين وناخد اللون الابيض اللي في العين عشان نقول للمونتاج اللي هو ده اللون الابيض اللي موجود في المشهد. استنونا في الفيديو الجاي لكورس صناعه الافلام. لايك وشير لعمل الفيديو. سبحان الله وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سلام.